نعم. تفضل. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. علامات الخفض. قال ابن آج الروم رحمه الله تعالى: وللخفض 3 علامات: الكسرة والياء والفتحة. فأما الكسرة فتكون علامة للخفض في 3 مواضع: في الاسم المفرد الذي في الاسم المفرد المنصرف، وفي جمع التكسير المنصرف، وفي جمع المؤنث السالم. وأما الياء فتكون علامة للخفض في 3 مواضع: في الأسماء الخمسة وفي الأسماء الخمسة وفي التثنية والجمع. وأما الفتحة فتكون علامة للخفض في الاسم الذي لا ينصرف. إلى هنا. إلى علامة الخفض. تفضل. يجينا اسماء الخفض والجزم مع بعضهم كلهم. ايه ما في مشكلة. الحفظ مفتوح. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. قال ابن آج الروم رحمه الله تعالى: وللخفض 3 علامات: الكسرة والياء والفتحة. فأما الكسرة فتكون علامة للخفض في 3 مواضع: في الاسم المفرد المنصرف، وجمع التكسير المنصرف، وجمع المؤنث السالم. وأما الياء فتكون علامة للخفض في 3 مواضع: في الأسماء الخمسة وفي التثنية والجمع. وأما الفتحة فتكون علامة للخفض في الاسم الذي لا ينصرف. وللجزم علامتان: السكون والحذف. فأما السكون فيكون علامة للجزم في الفعل المضارع الصحيح الآخر. وأما الحذف فيكون علامة للجزم في الفعل المضارع المعتل الآخر، وفي الأفعال التي رفعها بثبات النون. في الأفعال الخمسة ما أدري عندي ما فيها بدون إيه بثبات. وفي الأفعال التي رفعها بثبات النون. طيب أحسنت يا عبد المجيد. يحفظ أحد يحفظ. نعم اقرأ. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. أما بعد، قال الشيخ محمد محي الدين عبد الحميد رحمه الله تعالى في كتابه التحفة السنية بشرح المقدمة الآجرومية رحمه الله تعالى، قال: باب الإعراب. الإعراب هو تغيير الأواخر الكلمة لاختلاف العوامل الداخلة عليها لفظا أو تقديرا. وأقول الإعراب له معنيان: أحدهما لغوي والآخر اصطلاحي. أحدهما. حسن الله عليك شيخ. بالضم أحدهما. أحدهما. إيه بالضم. أحدهما لغوي والآخر اصطلاحي. والآخر حسن الله عليك. والآخر اصطلاحي. أما معناه في اللغة فهو الإظهار والإبانة. تقول: أعربت عما في نفسي إذا أبنته وأظهرته. وأما معناه في الاصطلاح وهو ما ذكره المؤلف بقوله تغيير أواخر الكلم إلى آخره. والمقصود من تغيير أواخر الكلم تغيير أحوال أواخر الكلم، ولا يؤقل أن يراد تغيير نفس الأواخر، فإن آخر الكلمة نفسها لا يتغير. وتغيير أحوال الأواخر الكلمة عبارة عن تحولها من الرفع إلى النصب أو الجر حقيقة أو حكما. ويكون هذا التحول بسبب تغيير العوامل من عامل يقتضي الرفع على الفاعلية أو نحوها إلى آخر يقتضي النصب على المفعولية أو نحوها، وهلم جرا. مثلا إذا قلت هدر محمد، فمحمد مرفوع لأنه معمول لعامل يقتضي الرفع على الفاعلية، وهذا العامل هو حضر،
فإذا قلت رأيت محمدا تغي فإذا قلت فإذا قلت رأيت محمدا رأيت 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 محمدا تغير حال آخر محمد إلى نصب لتغير العامل بعامل آخر يقتضي النصب وهو رأيت. فإذا قلت هتفت قلت يعني فإذا قلت هتفت بمحمد تغير حال آخره. فإذا قلت حظيت قلتها الشيخ حسن. فإذا قلت حظيت بمحمد تغير حال آخره إلى الجر لتغير العامل بعمل آخر يقتضي الجر وهو الياء. فإذا تأملت بعمل آخر بعمل أسألك بعامل آخر يقتضي الجر وهو الياء. الياء ولا الباء؟ وهو الباء أسألك. نعم. وإذا تأملت في هذه الأمثلة ظهر لك أن آخر الكلمة هو الذال من محمد لم يتغير، وأن الذي تغير هو أحوال آخرها، فإنك تراه مرفوعا في المثال الأول ومنصوبا في المثال الثاني ومجرورا في المثال الثالث. وهذا تغيير في حالة الرفع إلى حالة النصب إلى حالة الجر هو الإعراب عند المؤلف ومن ذهب مذهبه. وهذه الحركات الثلاث التي هي الرفع والنصب والجر هي علامة وعمارة على الإعراب. ومثل الاسم في ذلك الفعل المضارع، فلو قلت يسافر إبراهيم فيسافر فعل مضارع مرفوع لتجرده من عامل يقتضي نصبه أو عامل يقتضي جزمه. فإذا قلت لن يسافر إبراهيم تغير حال يسافر من الرفع إلى النصب لتغير العامل بعامل آخر يقتضي نصبه وهو لن. فإذا قلت لن يسافر إبراهيم فإذا قلت لم يسافر نعم. إبراهيم تغير حال يسافر من الرفع أو النصب إلى الجزم لتغير العامل بعامل آخر يقتضي جزمه وهو لم. واعلم أن التغيير ينقسم إلى قسمين، لفظي وتقديري. وأما اللفظي فهو ما لا يمنع من النطق به مانع كما رأيت في حركات الذال من محمد وحركات الراء من يسافر. أما التقدير فهو ما يمنع من حركات الراء وحركات الراء من يسافر. وأما التقدير فهو ما يمنع من التلفظ به مانع من تأذر من حسن الله عليك. فهو ما يمنع من التلفظ به مانع من تأذر أو استقبال أو مناسبة. تقول يدعو الفتى والقاضي وغلامي، فيدعو مرفوع لتجرده من الناصب والجازم، والفتى مرفوع لكونه فاعلا، والقاضي وغلامي مرفوعان لأنهما معطوفان على الفاعل المرفوع، ولكن الدمة لا تظهر في أواخر هذه الكلمات لتعذرها في الفتى وثقلها في يدعو وفي القاضي، ولأجل مناسبة ياء المتكلم في غلامي، فتكون الدمة مقدرة على آخر الكلمة منع من ظهورها التأدر أو الثقل أو استقال المحل بحركة مناسبة. وتقول لن يرضى الفتى والقاضي وغلامي، وتقول إن الفتى وغلامي
لفائزان وتقول مررت بالفتى وغلامي والقاضي كما ذكر آخره فما كان آخره ألفا لازمة تقدر عليه جميع الحركات للتعذر ويسمى الاسم المنتهي بالألف مقصورا مثل الفتى والعصا والحجاء والرحاء والرضا وما كان آخره ياء وما كان آخره ياء لازمة ياء لازمة أحسن الله عليك وما كان آخره ياء لازمة تقدر عليه الضمة والكسرة للثقل ويسمى الاسم المنتهي بالياء منقوصا وتظهر عليه الفتحة لخفتها نحو القاضي والداعي والغازي والساعي والآتي والرامي وما كان مضافا إلى ياء المتكلم تقدر عليه الحركات كلها للمناسبة نحو تقدر عليه الحركات كلها أحسن الله عليك وما كان مضافا إلى ياء المتكلم تقدر عليه الحركات كلها أحسن عليك للمناسبة نحو غلامي وكتابي وصديقي وأبي وأستاذي. نعم. ويقابل أبي ولا ابني؟ وأبي. نعم. وابني. كلها ما في إشكال. نعم. ويقابل. هذا ما أسأل الله هيك شيء. ويقابل الإعراب البناء. ويقابل الإعراب البناء ويتجه كل واحد منهما تمام الاتجاه بسبب بيان الآخر وقد ترك المؤلف بيان البناء ونحن نبينه لك على الطريقة التي بينا بها الإعراب فنقول للبناء معنيان أحدهما لغوي والآخر اصطلاحي وآخر اصطلاحي فأما معناه في اللغة فهو عبارة عن وضع شيء على جهة يراد بها الثبوت واللزوم وأما معناه في اصطلاح فهو لزوم آخر الكلمة حالة واحدة لغير نعم. أحسن الله عليك فهو لزوم آخر الكلمة نعم. حالة واحدة لغير عامل والإلال وذلك كاللزوم كم ومن السكون كاللزوم هؤلاء وهذام وأمس الكسرة وكاللزوم منذ وحيث الذم كاللزوم أين وكيف الفتح ومن هذا الإهداء تعلم أن ألقاب البناء أربع السكون والكسر والضم والفتح وبعد بيان كل هذه الأشياء وبعد بيان كل هذه الأشياء لا تأثر عليك معرفة المعرب والمبنى فإن والمبني المبني أحسن الله عليك فإن المعرب ما تغير حال آخره لبدا أو تقديرا بسبب العوامل والمبني ما لزم آخره حالة واحدة لغير عامل ولا اختلال. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما يا رب العالمين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. قال المؤلف رحمه الله تعالى: باب الإعراب. الإعراب هو تغيير أواخر الكلم لاختلاف العوامل الداخلة عليها
لفظا أو تقديرا. هذا الباب هو الأصل في النحو كله. فالنحو هو الإعراب، كما سبق معنا في أول درس النحو أن الذي يستطيع أن يعرب كلامه فيتحدث فلا يلحن، يعني لا يغير أواخر الكلم تغييرا خاطئا، ويكتب فلا يلحن، ويقرأ فلا يلحن، فلا حاجة له دراسة النحو أبدا، خلاص يقوم يذهب. هل يوجد هذا؟ لا يوجد أبدا، لأن اللسان العربي تغير قديما، تغير في الوقت الأول، وذلك لاختلاط الناس بالأعاجم كما سبق بيانه. فاحتاج العلماء إلى ضبط هذا اللسان بهذه القواعد التي تضبط الكلام وتجعله منضبطا، ودارس النحو يفهم القواعد هذه ويطبقها على كلامه، فيكون يتكلم بإيش؟ بغير لحن، ويضبط لسانه ضبطا على هذه القواعد. وقد كان العرب في السابق لا يحتاجون إلى هذا لحسن سرقتهم. أما اليوم وقبل ذلك من قديم، في العهد القديم، فإن الناس قد فسدت ألسنتهم ولم تنضبط ضبطا حسنا. ولا يأتي أحد يقول أنا سرقتي حسنة. مرة في واحد من الأخوان قال أنا أمشي على السرقة، ما شاء الله جيد السرقة، يلا تكلم اقرأ، فقرأ فلحن في السطر الأول، فأي سرقة هذه؟ إيه، فلا ينبغي الإنسان أن يقول هذا. فالعلماء رحمهم الله لم يضعوا هذه القواعد ويهتموا فيها إلا لما رأوا أن اللسان قد اعتراه، اللسان العربي قد اعتراه ما اعتراه من التأثر وعدم الانضباط. فهذا الباب الذي نحن فيه اليوم باب مهم جدا، وهو الإعراب. وهذا الإعراب هو ما يدرس في النحو. النحو قائم على هذا، وتغيير أواخر الكلم لاختلاف العوامل الداخلة عليه لفظا أو تقديرا. كلمة لما تقول قام محمد، كم عندنا من كلمة؟ اثنتان، قام ومحمد. قام آخر الكلمة ما هي؟ إيش؟ الميم. والميم هنا مفتوحة أبدا، هذا هو البناء. قام، البناء ثابتة. هذا الجدار اللي أنا عندي هل يتغير؟ تجون بكرة تكون متغير، لكن هذا المركب ممكن أحد يغيره. فالبناء هو الذي يثبت في حالة واحدة لا يتغير. وهو مثلا لما نقول في إعراب قام محمد، قام فعل ماضي، إيش نقول بعدها؟ مبني على الفتح، يعني ثابت لا يتغير. ومحمد أين آخر الكلمة في محمد؟ الدال. فلما أقول قام محمد فإني لابد أن أرفع وآتي بضمة للدال اللي هي آخر الكلمة في محمد الاسم، ووضعت الضمة هنا لأنه فاعل، والفاعل مرفوع، ولأنه اسم مفرد فاعل مرفوع بالضمة الظاهرة على آخره. فتغير هنا لما أجي وأقول مثلا رأيت محمدا، هنا آخر الكلمة في محمد تغيرت، آخر الكلمة اللي هو الدال جاء بعدها الفتحة والألف المفتوح محمدا. لماذا؟ لأنه تغير المحل الإعرابي، تغير أواخر الكلم لاختلاف العوامل الداخلة عليه. تغير العامل الداخل عليه وهو أنه كان مفعولا به،
وفي المثال الأول كان فاعلا. لما تقول مررت بمحمد، هنا محمد واحد في المثال الأول. المثال الثاني ومحمد، هنا تغير الدال من يا عبد العزيز، معنى لا تنم. تغير محمد اللي هو آخر الكلمة بتغير العامل الداخل عليه، وهو رأيت محمد. فإذن هذا الباب الذي نحن فيه هو من الأهمية بمكان، لأن النحو قائم عليه. الإعراب هو تغير أواخر الكلمة، فأنت معني بإيش؟ بالكلمة في آخرها. أما تغير أو وسط الكلمة أو الكلمة نفسها فيما، هذا ليس الإعراب الذي نحن فيه. هذا إما يدخل في الصرف، فالنحو في نحو وصرف، لكن نحن الآن في الإعراب الذي هو يعنى بأواخر الكلمة، تغير أواخر الكلمة لفظا أو تقديرا، لاختلاف العوامل الداخلة عليه، لفظا أو تقديرا. والإعراب معناه في اللغة الإظهار والإبانة. تقول أعربت عما في نفسي، بمعنى إيش؟ أبنت وأظهرت ما في نفسي. ومعناه في الاصطلاح وتغير أواخر الكلمة الذي ذكره المؤلف رحمه الله، تغير أواخر الكلمة لاختلاف العوامل. العامل هو الذي غير الإعراب، وهذه الكلمة هي آخر، يعني آخر الحرف الأخير من الكلمة هو الذي يقع عليه إيش؟ التغير. ولذا قال تغير أواخر الكلم، اختلاف العوامل الداخل عليه. فلما تقول مثلا جاء محمد، وتقول رأيت محمدا، وتقول مررت بمحمد، هنا جاء العامل مختلف فأثر على محمد وغيره من الرفع إلى النصب إلى الخفض في مثال وهو محمد اسم واحد، لكن العوامل اللي دخلت عليه هي اللي غيرت من حاله. واضح؟ وهذا الكلمة يعني ينبغي أن تنظر في كل الكلام الذي تقوله وتقرأه أواخر الكلمة. فتقول مثلا يكتب محمد الدرس، كم عندنا من كلمة؟ 3 كلمات، يكتب ومحمد والدرس. فأين أواخر الكلمة في كل كلمة؟ ها؟ يكتب الباء، محمد يا عبد العزيز الدال، الدرس يا عبد العزيز السين، فيكون يكتب محمد الدرس. فالباء هنا هي آخر كلمة يكتب، والدال في محمد آخر كلمة محمد، والدرس السين آخر كلمة الدرس. هنا يكتب جاءت مضمومة، فهي إذن هي لماذا جاءت مضمومة؟ لأنه فعل مضارع إيش؟ لم يسبق بناصب ولا جازم، فمحله إيش؟ الرفع، فهو معرب من الأفعال. الأفعال فيها بناء وفيها إعراب. هذا الفعل معرب يعني يتغير، لكن الفعل الماضي مبني أبدا كما قلنا، وكذلك الأمر مبني أبدا يعني ثابت على حالة واحدة. أما الفعل المضارع فإنه يعرب ويبنى، ولكن هنا معرب. يكتب
إيش؟ فعل مضارع مرفوع بالضمة الظاهرة على آخره لأنه لم يسبق بناصب ولا جازم. محمد فاعل مرفوع بالضمة الظاهرة على آخره، هذا الإعراب، الضمة الظاهرة على آخره لأنه وقع إيش؟ منه الفعل فهو الفاعل. والدرس مفعول به منصوب وعلامة نصبه فتح الظاهرة على آخره لأنه مفعول به. فهذا هو الإعراب. قال الشارح رحمه الله: والتغير هذا إما أن يكون لفظيا يعني ظاهر على اللفظ مثل هذه الأمثلة، أو يكون تقديري يعني يقدر تقديرا لأنه يمتنع ظهور الحركة عليه. لما تقول مثلا يدعو الفتى، يدعو الفتى، أو يدعو موسى، هنا فعندنا فعل مضارع وهو يدعو، وعندنا الفتى يدعو فعل مضارع مرفوع بالضمة. أين الضمة في يدعو؟ لماذا؟ لأنه مقدرة منع من ظهورها في يدعو إيش؟ ها؟ لا، الثقل كما قال أبو عمار، صح، الثقل، لأن يدعو لا ها؟ آخر واو، نعم، يدعو آخرها واو لا يظهر عليها الضمة لأنها ثقيلة. لو يدعو تقول يدعو ولا لا؟ تستطيع، لكن هل هذا ثقيل على اللسان؟ نعم ثقيل. واللسان العربي لسان خفيف لطيف. الله عز وجل اختار هذه اللغة العظيمة وجعلها لغة القرآن ولغة أهل الجنة، فلسانها لسان خفيف لطيف ليس فيه ثقل ولا عوج. اللغات الأخرى فيها الثقل والعوج، أما هذه اللغة فمن يعني اختيار الله لها أن جعلها بهذه الخفة وعدم الثقل، فليس فيها ثقل أبدا، اللسان سهل، فلا يصح أن تقول يدعو يدعو، فهذا الثقل يسمى الثقل، منع من ظهورها الثقل، أو منع من ظهورها إيش؟ تعذر، يمتنع امتناعا تاما، مثل إيش؟ ها؟ يحيى مثلا كما ذكر أبو إبراهيم. يحيى هنا هل يظهر على يحيى فاعل ولا لا؟ مرفوع بالضمة الظاهرة على آخره. هل تقول يحيى؟ ما تستطيع أصلا. فهنا يكون الإعراب فيها بضمة مقدرة على آخره منع من ظهورها التعذر، واضح؟ أو الاشتغال، اشتغال المحل بحركة المناسبة أو المناسبة، ومثله تقول جاء إيش؟ غلامي، جاء غلامي. أين آخر الكلمة من غلام؟ الميم. ما إعراب غلام؟ فاعل، والفاعل المفرد يكون إيش؟ مضموما مرفوعا بالضمة الظاهرة على آخره. طيب لماذا كسرت الميم هنا في غلامي، مع أنها محل يعني الأصل فيها أنها تكون مضمومة لأنها فاعل؟ لماذا كسرت؟ لاشتغال المحل بحركة المناسبة. المناسبة للياء المتكلم ما هي؟ الكسرة، فالياء يناسبها من الحركات الكسرة، فكسرت
الميم من غلامي مع أن محلها الضم والرفع اشتغال المحل بحركة مناسبة. فهذه كل التقديرات تقديري، الإعراب فيها تقديري. ولذلك إذا أتيت لتعرب تقول مثلا جاء يحيى، تقول جاء فعل ماضي مبني على الفتح. البناء هو لزوم حالة واحدة، الفعل الماضي مبني أبدا، فتقول جاء فعل ماضي مبني على الفتح. وتقول في يحيى ما هو ما إعرابه فاعل. فاعل. كمل. فاعل مرفوع علامة رفعه الضمة المقدرة على على آخره آخره منع من ظهورها التعذر لا تستطيع أن تنطقها. مضبوط. وتقول جاء القاضي، فإعرابها جاء فعل ماضي مبني على الفتح، والقاضي فاعل مرفوع علامة رفعه الضمة الظاهرة على آخره منع من ظهور الاشتغال بالمناسبة. لا. قاضي. انتبه عبد العزيز، قاضي القاضي ليس اشتغال. اي جاء القاضي تقول القاضي فعل ما هو يا أبو عمار؟ فاعل يا شيخ مرفوع علامة رفعه الضمة منع من ظهورها الثقل. لأن ما تقول القاضي، تستطيع أن تقول جاء القاضي لكن ثقيلة، وليس في لغة العرب ثقيل، بل هي سهلة خفيفة يسيرة على اللسان. فتقول جاء القاضي، واضح. ورأيت القاضي إيش؟ القاضية. لماذا ظهرت الحركة هنا؟ ما في ثقل، لأن حركة الفتح خفيفة تظهر ليس فيها إشكال، فتقول رأيت القاضية. فرأيت فعل وفاعل، والقاضي مفعول به منصوب وعلامة نصبه الفتحة الظاهرة على آخره، ظاهرة على آخره، ما تقول مقدرة. وتقول في جاء القاضي مقدرة منع من ظهورها كما قال أبو عمر الثقل. واضح. رأيت جاء غلامي لاشتغال المحل بحركة مناسبة. واضح لكم؟ واضح. في هذا في التقديري إما أن يكون لفظي ظاهر علامة ظاهرة على آخره، أو يكون مقدر. تعذر شيخنا في الأسماء المقصورة. المقصورة نعم، مثل موسى وعيسى، ومثل يرضى ويسعى، كل هذه يمتنع ظهور الحركة للتعذر. شو اسمه التقدير إما أن يكون تعذرا، وإما أن يكون إيش ثقلا، وإما أن يكون اشتغال محل بحركة مناسبة. فهذه ثلاثة أنواع. وكما ذكر الشارح أن أراد أن أيضا يزيد على الإعراب، أن الإعراب فيه إعراب وفيه بناء، وأراد أن يبين أن البناء هو قال لزوم حالة واحدة. واضح. يعني البناء الآن لما تقول بنيت الدار، ايش نفهم من هذا؟ بكرة نجد الدار متغيرة ولا ثابتة؟ الدار بناء، بنيت الجدار، فيبنى الجدار ويثبت البناء لا يتغير. هذا معنى البناء لما في اللغة. وفي الاصطلاح هو لزوم حالة آخر الكلمة حالة واحدة لغير عامل ولا اعتلال. ويضرب النحاة أمثلة على البناء، مثل في أشياء مبنية سماعية يعني يعرفها، مثل حذامي
وأمس. هنا السماع. إذا قالت حذامي فصدقوها فإن القول ما قالت حذام. حذامي. إذا قالت حذامي المفروض نقول حذامه، حذام. لكن هذه اللفظة مبنية على الكسر وهي سماعية، فصدقوها فإن القول ما قالت حذامي. وكذلك أمسي، على أمسي أيضا مبنية على الكسر، فتقول جئتك أمسي ورأيتك أمسي. في البيت الذي يستشهد به رأيت عجبا مذ أمسي عجائزا مثل السعال خمس. يقول الشاعر لقد رأيت عجبا مذ أمسي، يعني هنا في أمس ماذا فعل بها؟ كسرها كسرة إيش؟ بناء وليس إعراب، لأنها ثابتة لا تتغير. فأمسي وحذامي من الأسماء التي تبنى، مثل هؤلاء مبنية، وكم ومن ونحوها، كل هذه مبني. فالاسم منه معرب ومنه مبني، وكذلك الأفعال تعرب وتبنى. فالمعرب من الأفعال ما هو يا عبد المجيد؟ المعرب من الأفعال ما هو؟ المضارع معرب، والأمر والماضي والأمر مبني. فتقول قام محمد، قام فعل ماضي مبني، وتقول قم يا محمد أيضا مبني لأنه فعل أمر. الفعل والمضارع معرب. واضح؟ هذا الباب باب مهم جدا، وهو يعني الأصل في النحو أن تعرب، أن يكون عندك معرفة بالإعراب. وهذا الإعراب الذي تعرب به الكلمات تتغير أواخر الكلم باختلاف العوامل الداخلة عليه، تغيرها بناء على ما درست وعرفت من القواعد. هنا تكون إذا فعلت هذا فأنت قد أتقنت النحو. أما إذا درست النحو ولم تستطع أن تغير أواخر الكلم وتأتي بها على الصواب من القواعد التي وضعها النحاة، فيكون إتقانك ناقصا ودراستك ناقصة، ولذلك يضيع الطلاب ويصعب عليهم إذا قلت لهم أعربوا. خلاص إذا قلت أعربوا وقع في مشكلة. لماذا؟ لأنه لم يتقن ولم يدرس النحو دراسة صحيحة. لو درس النحو دراسة صحيحة لكان الإعراب أحب شيء إليه. واضح لكم؟ وإذا كان الطالب لم يدرس النحو دراسة صحيحة ولم يتقن إتقانا حسنا للنحو، أصعب شيء عليه الإعراب. نسمع كثيرا من الإخوان والطلاب كل شيء يقول قل لي، لكن لا تقل لي أعرب. لماذا؟ هو الأصل، هذا هو الفائدة من النحو، أن تعرب كلامك، تظهره على الصواب، تأتي بالكلام على الصواب. أما إذا لم تستطع أن تأتي بالكلام على الصواب وتأتي به على ضوء ما درست، فإنك يعني يكون عندك نقص. فننتبه لهذا الباب ونعرف أنه من الأبواب المهمة، وهو الذي يجب أن نتقنه. فنعرف دائما. لما مثلا
يقال لك أعرب تكون جاهز على طول مباشر، وتأتي بالإعراب كاملا. الإعراب لما تسأل عن إعراب تأتي به كاملا حتى نفهم أنك عارف. لما تقول جاء الفتى، مضبوط، جاء الفتى، يقال لك أعرب جاء الفتى، فتقول جاء فعل ماضي والفتى فاعل، هذا إعراب تام؟ هذا تام ناقص. لازم تقول جاء الفتى، جاء فعل ماضي، ثم تقول بعدها مبني على الفتح، لنعرف أنك عرفت أن الفعل الماضي يبنى مبني على الفتح، ثم تقول الفتى فاعل مرفوع بضمة ايش؟ مقدرة على آخر. نعرف التقدير، يعني نعرف أنك تعرف التقدير هنا. منع من ظهورها التعذر، واضح؟ فلما تقول جاء القاضي فمثلها، أو يحكم القاضي، يحكم القاضي، يحكم فعل مضارع بس، تقول فعل مضارع يحكم والقاضي فاعل تسكت، لا هذا ما مكتمل، لابد أن تأتي بالإعراب كاملا، فتقول يحكم فعل مضارع مرفوع بالضمة الظاهرة على آخره، والقاضي ايش يا أبو عبد المجيد؟ القاضي فاعل مرفوع منع، أحسنت، منع من ظهور الثقل. وتستطيع أن تقول يحكم القاضي لكنها ثقيلة وليس في لغة العرب ثقيل، واضح؟ هذا هو الاكتمال في الإعراب. فإذا سئلت سؤال إعراب يعني وأنت في محل الدراسة والنظر في الإعراب، فيجب أن تأتي بها بالإعراب كاملا حتى يفهم من يسألك أنك قد فهمت الإعراب وفهمت البناء وفهمت التقدير. هذا هو الذي ينبغي على الطالب. هل في وقت ولا ما في وقت؟ خلاص أجل، إذن يكون التطبيق الدرس القادم إن شاء الله، والله أعلم، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد.